السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم 3 أشخاص أو 3 أبطال خارقين، وهم محبوبين جدا لأولادنا، وهم سبايدر مان وسوبر مان وباتمان. هشرحهم معاكم بباترون واحد بس لل3 عرايس، وهنشرح مع بعض كل التفاصيل الخاصة بال3 عرايس بالاكسسوري بتاعهم، يعني الشارة بتاعتهم، ازاي نعمل الخيوط، ازاي نعمل الطاقية والودان، ازاي نعمل ودان سوبرمان. هشرحهم معاكم بالتفصيل. في شخصية سبايدر مان، تعالوا معايا نشوف هنعمل ال3 شخصيات الخارقين بتوعنا ازاي. يلا بينا. زي ما اتفقنا ان الباترون بتاع ال3 شخصيات معانا النهاردة هو باترون واحد، هنشغل 3 عرايس بنفس الطريقة وبنفس الاسلوب، اما المختلف فيهم بس هيكون الالوان. وهنشغل النهاردة مع بعض سبايدر مان، يعني احنا طبعا انا عملت باتمان وعملت سوبرمان، وهشغل قدامكم دلوقتي سبايدر مان. الالوان اللي بستخدمها لسبايدر مان طبعا نوع الخيط المتوفر عندك. انا هستخدم النهارده ده خيط اليس ديفا، وعندي خيط نور فرنساوي بس بنفس السمك، وعندي خيط قطن بردك لونه اسود. هستخدم الازرق والاحمر والاسود. هنستخدم، المفروض يكون عندي ورق فوم بس الصراحه مش عندي النهارده، فانا هستخدم معاكم ورق عادي بس سميك شويه. بس المفروض ان انتوا بتستخدموا اوراق الفوم علشان خاطر نعمل العينين والشاره بتاعه سوبرمان، يعني عينين باتمان وعينين سبايدر مان بتكون باللون الابيض، وعندنا الشاره او العلامه بتاعه سوبرمان بتكون احمر، والاصفر بتاعنا. هستخدم ابره رقم 1.4 ملم، وابره الخياطه وابره التنظيف. معانا مقص، معانا طبعا القلم اللي بكتب بيه علامه الاس اللي هي بتاعه سوبرمان. معايا كمان ماده لاصقه، اي ماده لاصقه عندك، والفايبر عشان خاطر الحشو. اول حاجه بس ايه حابين نعملها مع بعض، انا هعمل معاكم دلوقتي العلامه الخاصه بسوبرمان. يعني انا زي ما انتم شايفين الورقه بتكون كده، وزي ما اتفقت معاكم بتكون على هيئه ورق الفوم. انا كل اللي انا بعمله بس مجرد شكل مثلث بالطريقه دي، ومن فوق بشيل جزئيه من هنا، ومن الناحيه التانية بردك بشيل جزئيه بسيطه كده بيديني الشكل ده. بعمل منه بردك واحد اصغر منه نفس الشكل بردك باللون الاصفر. حاول طبعا ان هي تكون اصغر. وبلزقها طبعا، بلزق الاحمر الاصفر على الاحمر، وبالقلم الاحمر، اي قلم احمر عندك. بنعمل حرف الاس الخاص طبعا بسوبرمان، وبتقل عليه اكتر من مرة بالشكل ده بالطريقة دي طبعا. وزي ما اتفقت معاكم هكررها تاني اكتر من مرة. انا بستخدم اوراق الفوم بس هي مش موجودة عندي دلوقتي، بس اوراق الفوم بتتباع في اي مكتبة بنعمل منها عيون العرايس، او بنعمل منها الشارات اللي زي دي كده، او العلامات الخاصة بالعرايس. لو حابين كمان تعملوها بالقماش مفيش مشكلة. وبالنسبة للعيون بتكون هي بالشكل دوت زي ما احنا شايفين، حاجة بسيطة جدا. انا كمان هصغرها شوية عن كده بالطريقة دي. بالشكل ده برسم. طبعا انا كده تخلصت من العيون، بس ايه اشيل الحاجه بتاعتنا دي. هنبدا دلوقتي. انا طبعا بعد ما نضفت المكان بتاعي هبدا دلوقتي. اول حاجه بعملها الرجلين، انا عملت واحده منها ده شكلها، وهنعمل التانية مع بعض. ده طبعا الماركر بتاعي زي ما اتفقنا ان انا بستسهل جدا ان انا اشتغل بفتله مختلفه اللون،
بدل ما اجيب الماركر اللي هو البلاستيك او الحديد او اي نوع ماركر طبعا موجود في السوق. دي بتسهل عليك الشغل في العرايس. بسيب مسافة من الخيط وبعمل طبعا حرف الاكس، بلف الخيط على ايدي بالشكل ده حرف الاكس، وبلف صباعي الناحية التانية بطرف الابرة، بدخل تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية بالشكل ده. هخرج الخيط من على صباعي بس اتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدايرة بتاعتي زي ما احنا شايفين اهو. هرفع الخيط المتصل بالبكرة وهرتفع سلسلة، وهنشتغل طبعا داخل الدايرة السحرية دي بغرزة الحشو. ارتفاع غرزة الحشو بيكون سلسلة. السلسلة اللي انا ارتفعتها قفلت بيها الدائرة السحرية بتاعتي، وفي نفس الوقت هي نفس الارتفاع بتاع غرزة الحشو. اول سطر بالنسبة لي هشغل داخل الدايرة السحرية بتاعتي دي 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. طرف الخيط القصير بشده بالشكل دوت، بقفل مركز او سنتر الدايرة بتاعتي زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. بعد كده هجيب الماركر بتاعي بدخله في المكان ده. السطر اللي جاي كله هيكون فيه تزايد على كل الغرز. انا معايا 6 غرز حشو، المفروض اشتغل فوق كل واحدة فيهم مرتين. بدخل في حرف الفي عادي هنا، بشغل في نفس الفراغ الواحد مرتين، يعني في كل غرزة بشغل فوقيها مرتين. هيكون العدد معايا في النهاية 12 غرزة حشو. كده انا اشتغلت مرتين فوق اول غرزة دي رقم 2. 1 2 رقم 3 1 2 و4 1 2 رقم 5 1 2. انا على فكرة بطبق بالخيوط اللي بتكون موجودة عندي لغاية طبعا ما بينزل الانواع الخيوط الموجودة طبعا حسب الموسم الموجود سواء صيفي او شتوي. لكن انتوا ممكن تطبقوا باكتر من نوع خيط. الخيط الموجود عندك زي ما انت شايفه العرايس صغنطوطة جدا، ممكن تطبقيها باكتر من نوع خيط. يعني انا عندي هنا باتمان انا استخدمت في الجسم عندي هنا خيط اليز ديفا، واستخدمت بردك اليز صوف بس بنفس السمك بتاع اليز ديفا. انا مش فاكره بصراحه هو كان اليز ايه، بس هو من انواع اليز. وهنا استخدمت الاصفر من النوع اللي هو خيط النور الفرنساوي زي ما احنا شايفين، والوش بردك كان خيط قطن اليز ديفا. بالنسبه لسوبرمان استخدمت قطن مصري عادي جدا، وكان الخامه بتاعته زي ما احنا شايفين ممتازه جدا. استخدمت النون الفرنساوي بردك في الرجلين وفي بقية البنطلون. استخدمت خيط القادسية بالنسبة للبشرة، خيط اللون البشرة، وبردك بالنسبة للون الشعر. فاحنا ممكن نستخدم اكتر من نوع. تستخدمي الخيوط الموجودة عندك سواء صوف سواء نول سواء قطن، اي خامة موجودة عندك انت ممكن تستخدميها، لان العرايس زي ما احنا شايفين بنستخدم فيها بقايا الخيوط مش بتاخد مننا كمية كبيرة. دي رقم 6 اشتغل فوقيها مرتين. السطر اللي جاي كله هيكون بدون تزايد، خلاص العدد بتاعي هيفضل ثابت معايا 12 غرزة حشو. هشغل غرزة حشو بنفس اللون الاحمر زي ما احنا فوق كل غرزة حشو زيها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب انا هضيف دلوقتي اللون الازرق. المفروض ان انا بضيف اللون في اخر غرزة بشتغلها في السطر اللي انا طبعا بشتغل فيه. دي اخر غرزة هدخل اهي وهلف الخيط واخرج بالحلقتين اللي معايا، مش هسحبهم باللون الاحمر، هسحبهم باللون الازرق. بجيب اللون الجديد والف حلقة على الهواء بالشكل ده، وهدخل داخل الحلقة وهقفلها كمان عقدة. ده بيأكد لي ان الشغل بتاعي يفضل سليم وما يفكش مني.
بسحب الحلقة دي من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة، وبشتغل خلاص باللون الأزرق. طرف الخيط الأحمر بس بشد شوية علشان الغرزة بتاعتي ما تبقاش واسعة، وبدخل اشتغل 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو. بشتغل السطر دوت وكمان بعديه 6 سطور، يعني 7 سطور الارتفاع بتاعي باللون الازرق كده. 1 2 بدخل في حرف الفي عادي، وبحط كمان اطراف الخيوط كلها اللي انا مش بشتغل بيها على الابرة كده. 3 خلاص اللون الاحمر انا مش محتاجاه، بنسيب مسافة من الخيط ونقص. وبكمل طبعا كل الغرز بتاعتي زي ما احنا شايفين باللون الجديد. هخلص معاكم السطر دوت ب 12 غرزة حشو، وهرتفع بعد كده هسيبكم وارتفع 6 سطور كمان بنفس العدد 12 غرزة حشو. خلاص انا بعملش ولا تزايد ولا تناقص، انا مجرد ان انا بكمل ارتفاعي بنفس العدد بشكل حلزوني زي ما احنا ماشيين. كده 12 غرزة حشو، وبعد كده احط الماركر بتاعي وهبدأ اشتغل كمان 6 سطور بنفس العدد 12 غرزة حشو، وهكمل 6 سطور ب 12 غرزة حشو وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص ارتفعت 6 سطور بعد السطر اللي احنا اشتغلناه، يعني باللون الازرق اشتغلت 7 سطور زي ما احنا شايفين. في المرحلة اللي جاية هبدأ اشبك الرجلين مع بعض. انا في المكان اللي انا فيه دوت وهحط فيه الماركر كمان اهو، هشتغل من الرجل اللي انا فيها دي 8 غرز حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. وبعد ال8 غرز اللي اشتغلتهم في الرجل او القدم الاولى هنشتغل 4 سلاسل. 1 2 3 4. وبعد كده هجيب الرجل التانية، الخيط ده طبعا هخليه ورا معايا في ظهر حرف الفي، وهشتغل ال 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو. دي اول واحدة طبعا في السطر الجديد، ومعايا كمان طرف الخيط اللي مش هشتغل عليه، وبشتغل غرزة حشو عادي خالص بشكل طبيعي كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 عفوا 11 12. دي اخر غرزة عندي اهي. طيب بعد اخر غرزة هنعمل ايه يا رندا؟ عندنا دلوقتي 4 سلاسل اهم، بدخل طبعا في اي ضلع منهم. انا بس عشان عكس الشغل كده. كده 1 2 3 4. وهبدأ بعد كده اشتغل. دي اخر واحدة اشتغلت فيها، المفروض فاضلي 4. دي 1 2 3 4. في الرجل التانية ادي 1 2 3 4. كده اشتغلنا
12 غرزة حشو هنا، واشتغلت 12 هنا، واشتغلت 4 الناحية دي، وهشتغل 4 الناحية دي، هيبقى العدد معايا 32 غرزة حشو. انا دلوقتي هضيف اللون الاحمر. كالعادة بسيب مسافة من الخيط وبلمع الحلقة على الهوا، وطالما هضيف لون جديد يبقى هسحبه من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. الماركر في السطر ده مش محتاجاه بالشكل ده اهو، وهقفلها كمان عقدة. هسحب الحلقة دي او العقدة بتاعتي من الحلقتين اللي على الابرة. معايا طرفين الخيط اهم في ظهر حرف الفي، وهبدأ اشتغل 1 2 3 4 5 6 7 والتمانية. وخلاص انا مش محتاجة اللون الازرق. هيقابلني الاربع غرز حشو، هشتغل بردك عندهم 4 غرز حشو في نفس المكان بتاعهم اهو. دايما احرص ان طرف الخيط يكون معايا في ظهر حرف الفي. ادي 1 2 3 4 وبكمل الرجل التانية 12 غرزة حشو. 1 2 3 4. احنا كده اشتغلنا 8 و4 12 و4 كده 16 17 18 19 20. وطبعا اي طرف خيط هيخرج لي من بره هسحبه تاني. 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 في حرف الفي كامل. ندخل 31 32 بالشكل ده اهو. الشغل بتاعي من الوش ده ومن الوش ده اهو. الراوند الجاي هعمل تناقص. التناقص بتاعك فين؟ هيكون فين يا رندا؟ التناقص بتاعي هيكون دايما في الغرزة رقم 3. يعني بشتغل غرزتين بدون تناقص، وفي رقم 3 بشتغل تناقص. هشتغل باللون الاحمر طبعا فوق اللون الاحمر، فبالتالي انا محتاجة خلاص الماركر. هشغل ادي 1 2 و3 و4 هنشغلهم مع بعض. بدخل في الضلع الامامي لاول غرزة، والضلع الامامي لتاني غرزة، وهخرج من الحلقتين دول الف الخيط واخرج منهم، ويتبقى حلقتين الف الخيط واخرج منهم، وهكذا بكمل 2 غرزة بدون تناقص. ادي 1 2 ورقم 3 ورقم 4 هشغل فيهم تناقص. والسطر بتاعي كله بكمله بنفس الطريقة دي. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده اهو. الشكل بتاعي بيكون كده. خلاص احنا بدأنا نضم الوسط بتاعنا شوية اهو، حتى باين هنا بالشكل ده. طيب احنا دلوقتي انا عايزة خلاص اضيف لون الحزام. لون الحزام بيكون لونه كحلي زي بالظبط نفس لون البنطلون. طيب يا رندا هنعمل ايه؟ انا قدامي دلوقتي غرزتين،
المفروض ان انا هعمل فيهم تناقص. طب هضيف ازاي اللون الجديد وانا قدامي غرزتين بشتغلهم؟ طيب انا معايا حلقة اهي، هدخل في الضلع الامامي لاول غرزة والضلع الامامي لتاني غرزة، والف الخيط واخرج من الحلقتين دول، هيتبقى الحلقتين هم اللي هسحب منهم الخيط اللون الجديد. بعمل دايما عقدة وبسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الابر بنفس العدد الموجود معايا. انا مش هقطع اللون الاحمر لان هو هكمل بيه بقية الجسم، هسيبه معايا، هشتغل بس عليه في ظهر حرف الفي هو وطرف الخيط الازرق اللي مش بشتغل بيه. هشتغل طبعا غرزة حشو على كل غرزة حشو بتقابلني. انا العدد معايا دلوقتي بقى 24 غرزة حشو، بشتغل السطر كله 24 غرزة حشو على 24 من تحت غرزة حشو. هكمل السطر بنفس العدد دوت وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، انا كده اشتغلت 23 غرزة حشو ورقم 24 هشغلها معاكم علشان نضيف اللون الجديد. هدخل واشغل نص الغرزة بالشكل ده، هسيب خلاص الخيط الازرق وامسك الخيط الاحمر واخرج من الحلقتين دول، لان طبيعي كده كده ريدي انا ما قطعتش اللون الاحمر يا جماعه. خلاص انا هكمل بقى السطور اللي جاي بقيه الجسم او الجسم سوري جسم الشخصيه باللون الاحمر. مش محتاجه الازرق دلوقتي، احنا مش محتاجين الازرق بعد كده غير للايدين. طرف الخيط طبعا مش بشتغل بيه اهو في ظهر حرف الفي. هشتغل طبعا 24 غرزه حشو على 24 غرزه حشو في الدور اللي تحت لمسافه السطر دوت، وكمان فوقيه 6 سطور، يعني مسافة 7 سطور ثبات بنفس العدد 24 غرزة حشو. غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني، خلاص ولا بعمل تناقص ولا بعمل تزايد، نفس العدد ثابت لمسافة 7 سطور بما فيهم السطر طبعا اللي احنا بنشتغله مع بعض دلوقتي. هكمل السطر ده وكمان فوقيه 6 سطور بنفس العدد 24 غرزة حشو وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين، ارتفعت 7 سطور باللون الاحمر وكمان حشيت الفايبر بتاعي اهو. مش محتاجين سلك على فكرة، هي شخصية بتكون متمالكة وماسكة نفسها كويس جدا بدون سلك. في المرحلة اللي جاية هبدأ خلاص عشان اقفل الجسم بتاع الشخصية بتاعتنا هنعمل تناقص. التناقص هيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشغل غرزتين بدون تناقص كده، 1 2 بدون تناقص اهم، ورقم 3 هدخل في الضلع الاولاني منها الامامي، ورقم 4 كمان هدخل في الضلع الامامي منها وهعمل تناقص تاني. بكرر غرزتين بدون تناقص كده، 1 فوقيها واحدة، ورقم 2 كمان هشغل فوقيها واحدة، 3 و4 هعمل فيهم تناقص. بدخل في الضلع الامامي الاول غرزة والضلع الامامي التاني غرزة، والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين، وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي كله بالشكل ده. بعد ما عملت التناقص اصبح معايا 18 غرزة حشو، ولسه هعمل تناقص كمان في الراوند اللي جاي. الراوند اللي فات كنت بعمل التناقص في الغرزة رقم 3، الراوند ده هعمل التناقص بتاعي في الغرزة رقم 2. معنى كده اني هشغل اول غرزة بدون تناقص وتاني غرزة وتالت غرزة هشغلهم مع بعض، يعني 1 بدون تناقص اهي، و2 و3 هنعمل فيهم تناقص ونشغلهم مع بعض بالشكل ده، غرزة بدون تناقص واللي بعدها هنشغل فيهم تناقص، غرزة بدون تناقص 1 اهي، والاتنين اللي وراها بنشغلهم مع بعض، وهكذا طبعا لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله واحدة بدون تناقص والاتنين اللي بعدها فيهم تناقص، لغاية طبعا ما بخلص الراوند بتاعي كله. اللي جاية اهي بدون تناقص واتنين مع بعض فيهم تناقص، بقى معايا كده 3، واحدة فيهم بدون تناقص واخر 2، ودايما لازم لما بكون بعمل تناقص يكون اخر 2 معايا فيهم تناقص، ولو بعمل تزايد يكون اخر غرزة فيها عدد زوجي من الغرز. لغاية كده خلاص انا مش هكمل حاجة، لغاية كده خلاص هسيب مسافة بس من الخيط بسيطة تكفي ان انا اخيط بيها الراس مع الجسم. وهسحب الخيط بتاعي كده بالشكل ده،
وطبعا هبقى اكمل جزء لو محتاج فايبر تاني، هكمل جزء بسيط من الفايبر. ده كده الجسم بالنسبه لي. دلوقتي هنعمل ايه؟ هنعمل الايد. الايد برضك بنبدأ بالجزء الاحمر. الايد زيها زي رجل بالظبط، بتكون دائرة سحرية، عبارة عن دائرة سحرية مكونة من داخلها، بنشتغل داخلها 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. هعمل تزايد على كل الغرز الموجودة معايا، يعني بشغل فوق كل غرزة مرتين كده. 1 دي اول غرزة، ادي 1 2، والغرزة اللي بعدها 1 2، اللي جاية رقم 3 1 2، رقم 4 1 2، رقم 5 1 2، رقم 6 كمان 2. يبقى معايا العدد في النهاية 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي هشتغل فوق ال 12 غرزة حشو 12 غرزة حشو زيهم بنفس اللون الاحمر. رجعت لكم تاني، انا دلوقتي في اخر غرزة رقم 12، في اخر حلقتين فيها، ومعايا لون الكحلي. هسحبه طبعا من الحلقتين الموجودين عندي باللون الاحمر، وهشتغل 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو لمسافة 6 سطور بنفس العدد، مش هزود مش هنقص اي حاجة. بدخل طبعا في حرف الفي، وبخلي معايا كمان اطراف الخيوط اللي مش هشتغل بيها خلاص. بالشكل دوت هشتغل زي ما اتفقنا 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو لمسافة 6 سطور. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص انا خلصت ايد، وبعمل معاكم الايد التانية. بعد ما ارتفعت 6 سطور هعمل تناقص في اخر سطر. طبعا انا حشيت الايد، بعمل تناقص على كل الغرز، يعني باخد كل غرزتين مع بعض كده. 1 2 3 4 5 6. بالشكل ده اهو. خلاص ضميت اليد بتاعتي. هسيب بردك مسافة من الخيط نخيط بيها الايدين. بالشكل ده اهو ايدينا. المرحلة اللي جاية كل اللي متبقي معايا ان انا اعمل الراس. بس قبل ما اعمل الراس انا عايزة اوريكم حاجة. بالنسبة لباتمان، ده باتمان عشان انا ما بحفظش الاسامي دي قوي. بالنسبة لباتمان الطاقية بتاعته كل المختلفة عن الجسم هنا هي بس الشارة، هنعملها مع بعض دلوقتي حالا، والطاقية والودان بتاعة الطاقية. طيب الطاقية هي نفس العدد بتاع الراس، بس انا اشتغلت ايه في الارتفاع بتاع الاسطر لغاية السطر الثامن بس. يعني احنا طبعا كده كده بنشتغل 8 سطور في الراس بردك، وبننزل نعمل تناقص في بقية الراس. انا قبل ما اعمل التناقص انا اشتغلت هنا بنفس العدد اللي انا اشتغلته للراس بتاعتي، اللي انا بفضل اعمل تزايد لغاية السطر اللي فيه التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4، بيكون معايا 30 غرزة حشو، وبعد كده برتفع 8 سطور بنفس العدد 30 غرزة حشو، مفيش اي مشكلة خالص. وبلبسها للعروسة بتاعتي بالشكل ده اهو، مفيش اي مشكلة. انا مرضتش اثبتها قبل ما تشوفوها. عفوا. والعين زي ما اتفقنا بعملها بالفوم، اللي هو الفوم ده بيكون حاجة عامل زي الاسفنج بس بتبقى شكل الورق. الودان بتكون عبارة عن دائرة سحرية مكونة من 5 أو 6 غرز حشو بنرتفع بيها 5 سطور. هنعملها مع بعض دلوقتي حالا اهي. هي دائرة سحرية
داخل الدايرة السحرية 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. بقفل الدايرة السحرية بتاعتي وبفضل ارتفع كمان 5 سطور داير 6 غرز حشو في كل راوند لمسافة 5 سطور بنفس العدد. في النهاية هيديني الشكل دوت بثبته في الطاقية بتاعت باتمان بالطريقة دي. عفوا. اما بالنسبة للشارة او اللي هي العلامة بتاعت باتمان اللي احنا شايفينها دي، فبتكون بس اجيب اللون الاصفر بالشكل دوت. بجيب اللون الاصفر بتاعي، بعمل سلسلة بالشكل ده. الابرة فين؟ اهي. بدخل فيها واشتغل 4 سلاسل، هقفل عقدة واشتغل 4 سلسلة. 1 2 3 4. بعد كده ارتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو داخل، هسيب السلسلة الاخيرة وهشتغل في رقم 2 3 غرزة حشو. دي 1 2 3 في نفس الفراغ. بعد كده هروح للغرزة اللي بعدها. ادي 1 هشتغل فوقيها مرة، والغرزة اللي بعدها مرة، والغرزة اللي بعدها هشتغل فيها 3 مرات غرزة حشو. 1 2 3. هرجع تاني الغرزتين اللي على الشمال هما هشتغل فوقيهم غرزة، والتانية اهي كمان غرزة، وبعد كده بقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة طبعا انا اشتغلتها بالشكل ده. بيديني ده الشكل البيضاوي بتاعي اهو، لا اكثر ولا اقل. بالابرة وبالخيط بدخل بالشكل ده، واجي هنا اهو وادخل هنا، وبعد كده هدخل فوق وانزل تحت هنا بميل شوية، ارجع هنا فوق واجي هنا بس بميل شوية برضك. حاجة بسيطة جدا، مجرد بس طبعا انا هنا عاملاها بالخيط الصوف فباينه ان هي كبيرة شوية، لكن زي ما احنا شايفين بندي العلامة بطريقة بسيطة جدا سهلة ما فيهاش اي صعوبة. بالنسبة لسوبرمان الشيء المختلف برضك بالنسبة لنا هنا في سوبرمان هو هو طبعا الشعر بتاع سوبرمان. الراس كلها بنشتغلها هي بالظبط زي باتمان وزي سبايدر مان اللي احنا بنشتغله دلوقتي. الاختلاف عندي في في اني انا لغاية السطر رقم 3 يعني انا برتفع، بعمل دائرة سحرية من 6 غرز حشو، بعمل تزايد في كل الغرز بيكون عندي 12 حشو. في السطر اللي بعده بعمل تزايد في الغرزة رقم 2 بيكون عندي 18 حشو. السطر اللي بعده بعمل تزايد في الغرزة رقم 3 بيكون معايا 24 حشو. السطر اللي بعمل فيه تزايد اللي هو الاخير بيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4 بيكون معايا 30 غرزة حشو. برتفع 3 سطور باللون الاسود، انا طبعا كل ده باللون الاسود، 3 سطور باللون الاسود. وبعد كده في السطر دوت بعمل الجزء ده، باجي عند الغرزة دي وبشتغل 3 سلاسل، وفوق ال3 سلاسل بشتغل منزلقة يعني بشتغل فوق ال3 سلاسل 3 غرز منزلقة لغاية ما بوصل لهنا تاني، وبكمل غرز الحشو بتاعتي بشكل طبيعي لغاية نهاية الراوند. بعد كده بضيف اللون اللي هو لون السكري، لون البشرة او اللون الابيض المتوفر عندك طبعا، وبكمل الراس بتاعتي بشكل طبيعي. الودان بتاعت سوبرمان عبارة عن دائرة سحرية مكونة من 4 غرز حشو، وبعد كده بقفلها وبخيطها بالشكل دوت في الجسم. بتكون تركيب الودان في نفس الخط بتاع العين. البق هو هنلاقيه واحد في ال3 شخصيات. الجزء دوت بردك اهو، هي مجرد قماشة عادية جدا، كل اللي انا بعمله فيها ان انا بس بتني الحرف دوت كده،
بشد الخيط بتاعي كده اهو بالطريقة دي هنا، بثبت هنا اهو واروح للناحية التانية وارجع اثبت من الناحية دي بالطريقة دي، ارجع تاني هدخل من تحت هنا وهدخل في الجزء بتاع الظهر ده بس، وهرجع ادخل تاني من الجنب دوت كده. مجرد تثبيت بسيط جدا للكاب بتاع باتمان اهو. ركبنا الكاب بتاعه، او اللي هو انا مش عارفه بيسموه ايه بصراحه مش هقول روب لانه هو مش روب، بالطريقه دي اهي. بس بالشكل دوت احنا كده كل اللي ناقص لنا ان احنا نكمل الراس بتاعت سوبرمان. وقبل طبعا ما اكمل الراس بتاعت سوبرمان انا عايزه ايه، نعمل حاجه. بالشكل ده هاجي كده من هنا لهنا، وزي ما احنا شايفين اهو في الجنب. هاجي هنا في النص بس عشان اثبت. هي فتلة الخيط خلصت مني، هكملها وهنكمل طبعا بعد ايه ما الضم الخيط وارجع لكم. لضمت الخيط ودخلت في الجنب اهو بالشكل ده. انا عايزه اعمل ايه زي ما احنا شايفين، انا هاجي هنا كده من هنا كل اللي انا عاوزاه ان انا بفضل بمشي على الخطوط دي بالشكل ده اهو. وبفضل طبعا امشي من هنا لهنا من مكان لمكان لغايه طبعا ما بكمل شكل شبكه العنكبوت بالطريقه دي اهي. زي ما احنا شايفين، ولسه طبعا هنعملها في الراس بس انا حبيت ايه نعمل مع بعض جزء ايه بسيط. طيب احنا دلوقتي المفروض نعمل الراس بتاعتنا. هنبدأ الراس مكونة من دائرة سحرية زي ما اتفقنا. داخل الدائرة السحرية 6 غرز حشو، 1 2
3 4 5 6. السطر اللي بعده بيكون عندي تزايد فيه كل الغرز، بيصبح العدد معايا 12 لاني بشتغل فوق كل غرزة من الستة مرتين بغرزة الحشو. واحد 2 ودي رقم 2. 1 2 رقم 3. 1 2 4 1 2 5 1 2 رقم 6 1 2. واصبح العدد معايا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي هعمل تزايد في الغرزة رقم 2، هيصبح العدد معايا 18 غرزة حشو، يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد دايما في السطر كله، ورقم 2 بشتغل فوقيها مرتين. 1 2 في نفس الفراغ. تاني بكرر السطر بتاعي كله غرزة بدون تزايد، والغرزة التانية هشتغل فوقيها مرتين. 1 2 وهكذا. طبعا في النهاية بيكون معايا 18 غرزة حشو في السطر دوت. الغرزة دي بدون تزايد واللي بعدها فيها تزايد، يعني واحدة واحدة لأ. واحدة بدون تزايد والتانية بشغل فيها مرتين حتى طبعا اصل لنهاية الراوند بتاعي غرزة بدون تزايد. والغرزة الاخيرة اهي رقم 2 فيها تزايد مرتين. السطر التاني اللي جاي دوت هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 3، يعني بشغل غرزتين بدون تزايد، وفي الغرزة التالتة بشتغل مرتين. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، رقم 3 هشتغل فوقيها مرتين. 1 2. تاني بكرر 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، رقم 3 هشتغل فوقيها مرتين. في نهاية الراوند بيكون معايا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني في السطر دوت هشتغل تزايد في الغرزة رقم 4، يعني بشتغل 3 غرز بدون تزايد. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، ورقم 4 هشتغل فوقيها مرتين. 1 2. في نهاية الراوند بتاعي بيكون معايا 30 غرزة حشو. هكرر تاني بشتغل غرزة بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، وفي رقم 4 هشغل فوقيها مرتين. في نهاية الراوند بيكون معايا 30 غرزة حشو. هكمل طبعا السطر دوت بدون تزايد، وبعد كده السطر اللي جاي هشتغل هكمل التزايد بتاعي في السطر دوت زي ما احنا متفقين دايما في الغرزة رقم 4 3 غرز بدون تزايد. التزايد في الغرزة رقم 4 بشتغل فوقيها مرتين. بعد كده السطر اللي بعده هشتغل خلاص بدون تزايد، ده اخر سطر هعمل فيه تزايد، وبعد كده هشتغل 8 سطور بدون تزايد بنفس العدد 30 غرزة حشو لمسافة 8 سطور 8 اسطر بنفس العدد 30 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، انا لسه في السطر رقم 3 بس حبيت اوريكم حاجة. بالنسبة للقصة بتاعت سوبرمان، انا هنا نعتبر ان المكان طبعا اللي انت حابة تخلي فيه القصة ممكن تخليها هنا في النص، ممكن تخليها في الجنب زي ما انا عاملة. اي مكان انت حابة تخلي فيه القصة دي مفيش مشكلة. انا دلوقتي اهو في السطر الثالث هشتغل غرزة اخيرة اهي، مش الاخيرة طبعا بالنسبة للراوند، بالنسبة اللي انا اشتغلتها دلوقتي. بعد كده برتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 ايا كان بقى طول القصة اللي انت حباها. بسيب سلسلة منهم وبروح لرقم 2 وبشتغل غرزة منزلقة، وبروح لكل الغرز اللي قصادي بشتغل فوق كل غرزة غرزة منزلقة بالشكل ده اهو. ولما بوصل طبعا لنهاية السطر بروح للغرزة اللي بعدها على طول واشغل غرزة حشو عادية جدا بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بعد ما بخلص طبعا السطر رقم 3 وببدأ اضيف اللون الجديد، لما باجي اشتغل
ما بشتغلش على حرف الفي كامل، بشتغل على الضلع الخلفي اللي بيكون بعيد عن وشي ده بس. يعني بشتغل السطر بتاعي الجديد كله باللون الجديد في الضلع الخلفي من الغرزة، بسيب الامامي ما بشتغلش فيه وبشتغل في الضلع الخلفي من الغرزة بالشكل ده، بحيث ان الضلع الامامي يبان لي على ان هو ايه زي ما احنا شايفين كده، بيديني خط زي الشعر بالظبط. بالطريقه دي انا طبعا هشيل كل دوت خلاص، انا مجرد بس كنت بشرح طريقه القصه بتاعه سوبرمان. هكمل انا دلوقتي السطر رقم 3 وكمان فوق منه 5 سطور وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، انا ارتفعت 8 سطور بنفس العدد 30 غرزه حشو بدون تزايد خلاص. في السطر اللي جاي هعمل تناقص، اخر تزايد عندي كان في الغرزه رقم 4، بردك التناقص هيبدا من الغرزه رقم 4. يعني انا بشتغل 3 غرز بدون تزايد، ادي 1 او بدون تناقص 2 3 ورقم 4 ورقم 5 بشغلهم مع بعض وبعمل فيهم تناقص. تاني بكرر 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، رقم 4 ورقم 5 بشغل فيهم تناقص واشغلهم غرزة واحدة. هرجع تاني يكون معايا 24 غرزة حشو، هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل دوت، هعمل تناقص تاني في السطر اللي جاي. التناقص هيكون في الغرزة رقم 3 ورقم 4. يعني انا بشغل غرزتين بدون تناقص كده، 1 بشتغل فوقيها واحدة، ورقم 2 بشتغل فوقيها واحدة، 3 و4 بشغل فوقيهم تناقص. تاني هكرر غرزة بدون تناقص، غرزة تانية كمان بدون تناقص، رقم 3 ورقم 4 هشغلهم مع بعض. في نهاية الراوند هيكون معايا 18 غرزة حشو، هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل دوت. السطر اللي احنا هنشتغله ده هعمل تناقص في الغرزة رقم 2، يعني هشتغل غرزة بدون تناقص واتنين وتلاتة هشغلهم مع بعض، بحيث ان يرجع العدد معايا تاني 12 غرزة حشو. غرزة بدون تناقص واتنين وتلاتة مع بعض لغاية طبعا ما اخلص الراوند بتاعي كله، غرزة بدون تناقص واتنين وتلاتة مع بعض بالشكل ده. خلاص خلصت الشغل بتاعي في الراس، هسيب مسافة بسيطة من الخيط بس تأمن الشغل، وهسحب الخيط بالشكل ده من الحلقة اللي على الإبرة. انا خلاص مش محتاجة طرف الخيط ده، احنا كده كده سايبين في الجسم مسافة نخيط بيها. هجيب الراس بتاعتي بالشكل ده اهو، وهبدأ اثبت. انا بدخل في الضلع الخلفي للغرزة اللي في وشي، والضلع الامامي للغرزة اللي قصادها على طول، وبفضل اخيط بنفس الطريقة دي. وهكذا الناحية دي اهو، الضلع ده والضلع اللي قصاده من الناحية دي. بفضل طبعا اثبت الرقبة بتاعتي بالطريقة دي لغاية طبعا ما الف كل الغرز ال 12 حوالين بعضيهم، وكمان هشبك الايد واحدة هنا وواحدة هنا، هشبكهم وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما ثبتت الجسم والايدين، الراس في الايدين مع بعض. دي دايرة سحرية مكونة من 6 غرز حشو، قفلتها بغرزة منزلقة في اول واحدة. ده طبعا خيط نور فرنساوي، فبما ان هو نور فرنساوي يعني بلاستيك، اقدر ايه استخدم فيه النار بالشكل دوت. هدخل بس من هنا، انا عايزة اكمل بقية الشكل الخاص بشكل العنكبوت. هنعمل رجلين العنكبوت بالشكل ده من هنا لهنا. ومن هنا لهنا. ونفس النظام هنا عفوا. وهنا
ودي، وهطلع كده وهرجع تاني في نفس المكان. زي ما احنا شايفين اهو، مش اكتر من كده. وهطلع بقى الراس بتاعتي بالشكل ده. وبالنسبة للراس هعملها زي الرجل من هنا لهنا، وهطلع تاني من فوق، وهتاني افضل اعمل نفس العلامة دي. مش عايزة اشد طبعا الشغل. ومن هنا لهنا وهكذا طبعا. وبعد كده هاجي من هنا لهنا ومن هنا لهنا، وبعد كده همشي بالعرض، بس هخلص بس الخطوط الطولية وارجع له. رجعت لكم تاني بالشكل ده. انا دخلت بالخيط من فوق وخرجت من المكان دوت. بعد كده همشي بالخيط بتاعي كده، وهدخل تاني هنا، ومن هنا هدخل هنا، وهاجي من هنا وهرجع تاني هنا، وهكذا طبعا. بتاني امشي من مسافة لمسافة ابعد وارجع تاني في نفس المكان. من هنا هنزل طبعا تحت، وهمشي بنفس الطريقة كده داير داير. وبعد طبعا ما بخلص الراس بتاعتي بجيب العينين وبلزقها بالغيرة او باي اداة لاصقة. بالطريقة دي طبعا بتكون خلصت عروستنا النهاردة. اتمنى يا رب او الثلاث ابطال بتوعنا الخارقين، اتمنى يا رب ان هم ينولوا اعجابكم. لو اعجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. بس قبل طبعا ما وي تخلص معاكم، البق بتاعنا بيكون هنا ومجرد عبارة عن شرطة جاية بالميل كده. بدخل في المكان دوت وبخرج من هنا وبرجع تاني ادخل في نفس المكان تاني، وبعد كده اخرج من الظهر واقص الخيط بتاعي. الى اللقاء في فيديو تاني من وي.